السلام عليكم، toujours قبابو. بصراحة جينا ندويو في واحد الموضوع هو اللي شاغل الراي العام. يعني كنشوفوا كيدويو على النقاب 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 النقاب، ما داير والو. كاين امهات ديالنا دايرين الحيك، ما تقدرش تجي تحيد الام ديالنا الحيك ديالها، ولا دريه ملتزمة سبحان الله وتعالى تبارك الله ملتزمة وشاده طريق الله، ما تجيش ما بين ليلة وضحاها تحيدو. يعني فين هي ديك المصداقية اللي كتقولوا ديال ان هذا الراي هذا؟ normalement هذا خصو يطرح في البرلمان، وملي يطرح في البرلمان شوفوا شكون اللي بغى وشكون اللي ما بغاش. هادشي اللي كنعرف بعدا، اول حاجة بعدا هادشي اللي كنعرفها، يعني شوفوا شكون اللي مع ولا ضد. وثانيا الا كنتو غتحيدوا النقاب حيدوا les cabarets، كنتو بغيتو تحيدوا النقاب حيدوا les bars اللي في عين دياب، كنتو بغيتو تحيدوا les cabarets حيدوا صحاب التشرميل والضرب والجرح واللي كيكريسيو عباد الله في الطريق. كنتو بغيتو تحيدوا ديك المخناتين. يعني انا كنشوف هاد حقوق الانسان كتنوض في المخناتين اللي حاجة ديال المعقول ما ينوضوش فيها. هادشي ما فهمتش انا. حيدوا داك الثلج اللي طايح على عباد الله في الجبال اللي كيموتوا بالبرد. بزاف الحوايج الحمد لله، بزاف الحوايج كاينين ما يتحيدوا. حيدوا ديك المفسدين اللي دايرين بيكم. علاش نجيو نحيدوا؟ بغيت بالعكس، كنتو بغيت تجي تحيدوا زيدوا من الدريات في الامن، والدريات في الامن تكون في اي دورية جوج دريات كيقلبوا هذيك السيدة اللي منقبه، مع العلم السيدة منقبة محضيه اكثر من ديك السيدة اللي كدير التبرج ولا كدير الدعاره. علاش لا؟ شكون هي هادي وشكون هادي وشكون هادي وشكون هادي؟ alors فلا داعي بصراحة لهذا الموضوع هذا، باش نبقاو هانيين، حيت كتقولوا حرية التعبير، باش يبقى كل واحد حرية التعبير. يعني راه كنشوفوا دريات بزاف متبرجين وهذا وعريانات وهذا وشادين هما تيقارهم، وخليهم حتى حنا شادين تيقارهم. صراحة لا، يعني نخليهم شادين تيقارهم ولكن كنقول ديما انا راه ما كنعممش، حيت كاينين شي وحدين باغيين يخدموا وكاينين شي وحدين هما كيديو لجيوبهم. والله يهديهم، الله يهديهم على نفسهم. يعني هذه كتبقى من المقدسات الصراحة عيب، يعني لما ما تبقاش، حيت ملي كنقولوا دولة اسلامية يعني فيها كل شيء، يعني فيها الاحترام، فيها le respect، فيها الاداب. ما كنتمناو سبحان الله ربي سبحانه وتعالى ملي كتكون شي وحده غتلعب بهذاك النقاب ولا واحد مسخ غيجي يشوه هذيك الصورة ديال الاسلام كيفرشوا ربي سبحانه وتعالى. ولهذا كنقول الصراحة خليهم عايشين حياتهم. وكاينه شحال من مرة كترزق من هذاك الخمار، وشحال من مرة كترزق من ذاك النقاب، يعني كتخيطوا بيديها وهازين عائلات. ولهذا هذا الراي ديالي انا، كل واحد عنده الراي ديالو. السلام عليكم، toujours قبابو، à la prochaine ان شاء الله و ci vediamo la prossima لا بقينا في الحياة. السلام، au revoir، قبابو.